السلام عليكم مشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا، مرحبا بكم مع الشيف حماده. كما وعدناكم، دابا غنقدم لكم واحد la salade، les ingrédients ديالها من الاول حتى الاخر. هذا الزيتون كحل، هذا fromage cheesy، هذا maïs، pommes de terre، l'haricot، brocoli، carottes، bœuf، thon. نخليكم معنا من الاول حتى الاخر. باقي لنا ال fromage غنزيدو، وغنزيدو مازال الشيطان، وغتشوفوا الشكل النهائي ديال la salade ديالنا. خليكم معنا تشوفوا الشكل النهائي ديالها. وهذا crunch كما قلنا لكم غنقطعو حتى هو نزيدوه معاها. خليكم معنا من الاول حتى الاخر وشاهدوا الشكل النهائي ديال les salades ديالنا، المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا. دابا درنا l'haricot، غنزيدو دابا pommes de terre، وخليكم معنا l'étape par étape. كتشاهدوا المشاهدين ديالنا، زدنا pommes de terre على هذا الشكل هذا مع ال carotte، مع l'haricot، désolé. دابا غنزيدو ال carotte من الفوق. خليكم معنا l'étape par étape. هذه salade زوينه، اي واحد يصاوبها في دار وليداتو، انت كلشي mariné. مشاهدين ديالنا، كي كتشاهدوا، دابا زدنا ال carotte بهذا الشكل هذا، pommes de terre، haricot، carotte. دابا غنزيدو les ingrédients اخرين، غنخليكم معنا من الاول حتى الاخر باش تشاهدوا هذا الشكل ديالنا. petite salade زوينه، نتمنى الاعجاب ديالكم وجربوا. اي واحد يمشي يصاوبها في دارو، يسلق les légumes بهذا الشكل هذا ويمارينيها persil، الربيع، ثومه، خل، زويته بلديه، يجيو زوينين. بصحة وراحه، مرحبا بكم وخليكم معنا تشاهدوا الشكل النهائي ديال هذا la salade هذا. المتابعين ديالنا، المتابعات ديالنا، كتشاهدوا المشاهدين ديالنا، من بعد ما زدنا بروكولي بهذا الشكل هذا، la salade ديالنا بدات كتبان، بداو les taches ديالها كيبانو كي كتشاهدوا. خليكم معنا من الاول حتى الاخر تشاهدوا الشكل النهائي ديال la salade ديالنا. باقي لنا ال thon، باقي لنا البيض، باقي لنا crunch، باقي لنا شوية ال laitue. المشاهدين ديالنا، كي كتشاهدوا دابا الشكل النهائي ديال la salade ديالنا، مازال غنزيدو معاها الزياده، باقي الخير ان شاء الله تبارك الله، وغطلع la salade زوينه. نتمنى الاعجاب ديالكم الشكل النهائي ديالها. المشاهدين ديالنا، كي كتشاهدوا la salade ديالنا دابا، ها هي الشكل ديالها تقريبا قريب النهائي. كنتمنى الاعجاب ديالكم بهذا الشكل هذا. دابا درنا thon، ودابا غنزيدو ال crunch من الفوق، وغنديرو الجبلي، وغنزيدو مازال ال maïs، مازال الخير تبارك الله. عم petite salade زوينه، نتمنى الاعجاب ديالكم. المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا، كي كتشاهدوا ال travail avec l'équipe، ديما ما كنساوهاش معنا اللي كتساعد معنا. باقي لنا ال thon، بيض، ال thon درناه. كتشاهدوا دابا la salade ديالنا. المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا، دعمونا يوصلكم ديما الجديد ديال الشيف حماده. كتشاهدوا درنا ال maïs وزدنا ال crunch. المشاهدين ديالنا والمشاهدات ديالنا، كي كتشاهدوا la salade ديالنا، نتمنى الاعجاب ديالكم. بعد ما زدنا ال crunch وزدنا ال maïs، كتشاهدوا الشكل النهائي ديال la salade ديالنا. باقي لنا الجبلي والبيض، وتشاهدوا الشكل النهائي ديال la salade تقريبا. نتمنى في الاعجاب، وخليكم معنا من الاول حتى الاخر تشاهدوا الشكل النهائي ديال la salade ب les étapes ديالها بكلشي. مرحبا بكم. كتشاهدوا دابا درنا البيض، تقريبا كلشي فيه البيض، زدنا الجبلي. المشاهدين ديالنا، كيشاهدوا الشكل النهائي ديال la salade ديالنا. المشاهدين ديالنا، المشاهدات ديالنا، مرحبا بكم. اليوم غنقدم لكم الشكل النهائي ديال la salade اللي قدمنا لكم. شاهدوا، نقدم لكم الشكل النهائي ديال la salade ديالنا اللي هو داير لكم les détails ديالها من الاول حتى الاخر. شاهدوا الشكل النهائي ديالها، هي هذه petite salade. نتمنى الاعجاب ديالكم، خفيفة ظريفه، اي واحد يسوى لوليداتو في دارو، زوينه. نتمنى الاعجاب ديالهم. مرحبا بكم المشاهدين ديالنا والمشاهدين ديالنا، مرحبا بكم، بصحة وراحه، bon appétit. هذا جاتنا عليكم مع l'équipe ديالنا اللي كتشتغل باش كنوصل لكم هذا الفيديو هذا. تحية طيبه، مرحبا بكم. هذه يمكن اي واحد يصاوبها في دارو، تطلع salade زوينه، عنده الضياف، عنده وليداتو، يعطيهم يديهم المدرسه، تجي salade magnifique. بالصحة والراحه.